قدوري رؤوف. اي نعم. قوم فوت اخويا. تفضل اخويا، احكي ايش عندك؟ والله يا دكتورة عندي ضرس موتني، بلكي تقلعي لي اياه وتخلصيني منه. اخويا انت كلش كيف تغسل سنونك؟ ما اغسلهن، ما عندي فرشة. هسه شوف لك اياه، واذا يحتاج قلعة قلعة. But I can't help falling in love with you. Shall I stay? تفضل اخويا. دكتورة عندي سن اريد تقلعي لي اياه. انت مو نفسك جيتني قبل يومين وقلعت لك ضرس؟ اي بلي. بس شفت سنونك ما بيهن شي. لا والله عندي هذا خايس، اقلعي لي اياه. كيفك؟ خير النوم شكو؟ اقلعي لي سن الاخ. ما اقلع لك، ما عندي بنج. ما يحتاج بنج، عيونك البنج مالتي. ايش كده؟ لا هيش سلامتك. قدور ايش صار من ذيك الدكتورة اللي كنت تحبها؟ تزوجت وعافتني، الله لا ينطيها. ما رضت بي، الله عليك ايش ناقصني اني؟ مو اخاف احكي وتزعل. لا اقول ما ازعل. يا اخي انت شكلك مو قانوني، يعني تسريحتك الاسطورية ومشيناها، حواجبك الجنن حواجب غزلان قلنا هم ما يخالف، بس يا اخي ياخذ قميصك ليش تدقمها وتخنق نفسك؟ الحب ما عليه بالشكل والمظاهر. قدوري اذا تريد نصيحتي يلقي لك وحده من ثوبك، يعني ذيك خسرت كل سنونك على مودها وما جبت نتيجة، فحالتك بعد ما تتقبل انه تخسر اي شيء على مود اي وحده. اخ يابا، هاي ايش سويت؟ انقص صبعي. يا معود امشي ناخذك للمستشفى بسرعة. ها دكتورة بشري، شلون وضع قدوري؟ الإصبع المبتور للأسف ما قدرنا نرجعه لمكانه، بس الحمد لله بقية الأصابع ما متأثرة. Shall I stay? Would it be